السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بمن ألم فيانكم وي هاوجي يا قربينكم باوي بصلاة زوري يونا صلاة يؤلم جز مسألة كده هون إيت صوم من لا تقبل سجدي لإيتاي يا صلاتي أجرا يا والكنان نبياتنا عليه الصلاة والسلام من بالون جيس يك يا أيام الله مزمر يسالاني صلاتنا صلاة أمتلان صلاة لهوناني بالركبة هي مش فلح وطان صلاتي يقود لبي لهونجين صلاتي يانس لهونجين هندجين من الان الله سبحانه وتعالى هندي سنة نو يسجد ألندو سنة يسجد لهونجين سنة يدبلاني الله برحمة كريمة للنيان سنة مي بالميدا هي مش سرمك يكسرن جزوناني كسارة وستوت كانا بالوني نبياتنا عليه الصلاة والسلام عليكم صلاتي كلمك صلاة سجدو طلبي ثم من يتصوم منوت كقد صلاتي التناخر طلبي حدم سبي دقوت إلبي لمن نبياتنا عليه الصلاة والسلام حد سب تيموت من الان وسيان سيبدا ليبلو هنا نبي يجن يبالو من جزن الصلاة وما ملكت أيمانكم عدرانام صلاتام تلون يا أخير هيد صلاة يدين الإسلام من جزن يدين الإسلام مكزون صلاتي بفرسة دين الإسلام فرسة هل تاي أدرانا مو صلاة تفيك أسوني سجدو ترجعون سجدو أدقدقو بالوني أدرا بالون يك يا ما أيامي تكمناني صلاة أنت بيتش صلاة بسجدي يا الله أنا رحمة ركبين صلاة بلسجدي رحمة من ركبي أنكو بالون آلكون بقنا حديث من بالو من حافظ على الصلوات الخمس يرفعه الله بخمس خصال يا مستت وقت صلاة إيريني تكاك إيريني يسجد لهونا جنا بامستجز الله ينقلان نميشي بامستجز دبلنيان كفانيان حد من جزم ويزيل عنه ضيق العيش يدور نتي نبري من الاشت عين لهيد عين لقبليني حسابة كيشا ينقلني عن الله ملام كنقلني هم غمك هوش تنياي من جزن ويخفف عنه سؤال القبر بقبري وسط بلام سؤال إلا بس بي من أنيها عين هيتك بالنك إني ناكر موكر سركا أستدان نكون إلين زوي الله خفيف عن النهانا شيشتنياي جيسا يقيام أيام عتيدم رقيب لين الملايكاكو يكتبوي مزقب بينجنم هني مزقبة بقنيس انجي ابوي لهونه قل مشي جنة هيد بلوتا بقرا انجي لابوي قنا الله يقيرانا جهنم هيد بلوتا الله صلاتتي فيك ان يتقاق الى سجد السبا بقنيت انجي وبيانا ابا مستوانا شيشت هراتنياي من جزن ويمر على الصراط كالبرق الخاطف يا بصراط بيليني زرامة جنة يا جيجان زرامة بأي زرامة الله كبوم يعطي الفهم بمن أينت هي بللتيل
المبرق بلللان بقيتت لك جنة عقبها يعطي الفان سراتي همستناي ويدخل الجنة بغير حساب من أنيها من هونك بالاني هدمت يتسالي الله جنة عقبها بالو نبياتنا عليه الصلاة والسلام أوالكم صلاة هن لانا بعدين قزلت صلاة روكن صلاة بلوت إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر بالا بقرآن الله أوالك صلاة سجدوا صلاة تبوز جز آخرام تيابلاش بن باني جسولم يكيرا مانا بار صلاة يقك كيرا يا ترهان صلاة تسجد بهو لجنا ينزل التيد يا ترهان حبي يا صلاة السجدوت رزق عمتها من أبالا الله بقرآني يا وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى سورة طه بيلين وسط إتاي القرآن آية ركبان صلاتها فيك عشان تقاقير السجد أبرو سما صلاة اللي سجدوا بلاني ولدنا أبرو سما إيزي هن وقتا إيه الرزق إلى اتصالها جاجي رزقها رزق لك صوت اتتمكا إيه يا قرين كاهو بالا الله حبي صلاتتي بل سجدي وانجل مش بطعم ديدلان وانجلك إيرانا من بالو من تحاول على صلوات الخمس عاقبه الله ب15 عقوبة ب15 عقوبة يامستي وقت صلاة لسجدوت يتمتاها تسبب يتمتاها تنسبب ب15 قطعتي قطعة وبال ب15 لا إله إلا الله 15 قطعة إن من يقلنا عنده إلى قلبي 15 وسط 6 بعد الدنيا در قطعة وبال 6 تيموت قطعة وبال 6 قبر وسط تياغبو قطعة وبال 6 يقيام أيام تير راكبنا قطعة وبال الله بعد الدنيا در تالي قطعاني حدي تنزع البركة ترفع البركة بركاي ينقل بيان الله برزقك بدينتك بأمرك بولم يس بركة نقل بيان بال هوش تناي من جزن بوفتك يا صالح تاي يا يوسفتا نور إلى ركب نقل بيعوبال شيشتناي صلاتي تيسجد يعني بالهلم سنزر على نتكفل إلوت إلت قيبل إلا أكم هرأتناي من جزن لا تسب دوت يعني اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات بعدين لا مؤمن دوت يعني لول مؤمن تيجي له إلى جيجي بالاني أوالا كان سدستناي وهو مبغوض في قلوب المؤمنين مؤمن بهونك قلبه لم يتلان مؤمن هو اللي طلع يدك يعني الله بعد الدنيا در هن يقطعت سيرك بعنا شيشتي دمو تيموت بيموت هاني وقت ويموت جائعا عطشانا تيموت يريبان
እንደው በባድ ያለ ሁለም እንጀራ ቢበላ ሀደም ራበክ ላጠፍኒ ወየሞቱ አጥሻለን ይጤማያን ይጋም ጤማንስ ነገትኩስ تيل موتان أكم ويموت ذليلا يتورداني قل يوناني يانساني يموتان إن شيش تيسور يقطعان الله تيموت أكم شيش تي بقبر استتي أقبو يقطعان የመጀመሪያ ቀብሪ ገከጅራ ይሆን ቢያን ይንባን አይት ሆስተኛይ ቀብሪ ሄንኩ ያጠምቀየንዘ ኪላዮካ ተበርበሬ ኮጫንቀጭ አቢ ሸሽተኛ አኩም يسلط الله عليه ثعبان الشجاع الأقرع كبرى لنا همبابا يا إنزا أدقفر لاني يليه بيان همبابا كبرى لاني همبابا هي همبابا صلاة الزهرة باتي لفا إسكا أسرة جاقوية نتفان لمن زهرة لاتي لفكايت من الآن أنا أضيعك كما ضيعت فرائض الله يالله أنا قديت يالله أنا فرد لابلاشيه إت إهم لابلاشيها الله لا هنان يلاني ينتفيان سبنتك يتكوز أتوتك أسرع بس قدرين مغرب جاكم ينتفيان مغرب بس قدرين إيش جاك ينتفيان إيشاي بس قدر السوق إجاك نتفاعل هينكو ياسك أياني قيام ليك عن نزا كله صلاة بلس قدوتك يمس الرشاي أكو شيشتي جيسا يقيام أياما تالات يراكب يقطعين يمس المراي قطعت الله ينوز بيان بنوزو أفتو يعني بنزوفت هوشتناي سبعه اللم نام سجود وردو لا الله درو تردو بكو بعدين هلمك مقتيلة هي صلاة أي سجدان يسبب قلت لك عن ذكر أي سجدان على سبب كون ورد سبيلي جسمه ولا تيزازني هالنا وقتها ملايكا كوي افتلوفت لله وردوت بطوني هما لريرتن يات وردنا هاندي دوني يسبابرون لريرتن اسبب شيشتناي يا ويل لينجز على بجهنم مست بقيتاي بويل